مساء الخير عليكم البنات و تو الموند كاع اللي راه يشوف. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكون بصحة جيدة في هذا اليوم الجمعة. دابور نترحم كاع اللي ماتوا، نترحم على والديا، ربي يرحمهم ان شاء الله يوسع عليهم، ونترحم على كاع الناس اللي توفاو ب اللي توفى بهذا الفيروس، واللي مرض ان شاء الله ربي يشفيهم. يا ربي يرحم موتانا يا الحنين يا الكريم. يا ربي رحم يما ورحم بابا ورحم خاوتي. نترحم على خاوتي ونترحم على وحده عزيزه عليا، سليمه، نترحم عليها بزاف بزاف بنت اختي، ونترحم على كاع جميع الاموات. فوالا حبيت اليوم ندير une vidéo d'une présentation. D'abord je me présente نبريزونتي روحي d'abord، من بعد نهضر لكم. دوك راكم مستغربين تقولوا هذه علاش واش راهي توري اون فاليز وتوري في ان بانيي. راه هنا ان بانيي، بصح انا سي ان سوجي، راح نفتح ان سوجي اليوم. ما كاش طياب، ما كاش خرجه، ما كاش التحواس، ما كان والو. دونك اليوم حبيت نبقى في الدار و دابور ندير اون بريزونطاسيون عليا، ومن بعد ونهضر على هاد لو سوجي هذا كي كونسيرن لا فاليز اي لو بانيي ou bien le couffin. فوالا راني جايبتها قهوه. فوالا جو سوي دون مون بيرو و انا حنقصر شويه. بصح قبل كاع ما نبدا هاد السوجي حبيت نرد على واحد الانسانه اللي ربي يهدي كاع الناس ان شاء الله. راهي في اليوتيوب شويه زوج معاني انا فهمتهم هذوك المعاني، مي معليش نروح نرد عليها. انا يا بنت الناس، انا كي حطيت النوار سيك فريمون انا بنت النوار. كي حطيت النوار تاع الصح، ما حطيتش النوار تاع البلاستيك. اي سي فغي، انا جو سوي ني au milieu des jardins، في وسط النواور، في وسط الياسمين، في وسط مسك الليل، في وسط الشجار. انا بنت النوار. سي بور سا كون جو كومونس اون فيديو نهضر على النوار، هذه ما فيهاش نقاش. واللي يحب يعاندني الله يسهل عليه. Ça c'était c'est juste pour ça. Ou peut-être راهم الناس يحلوا شويه فمهم يقول لك بالك كيفاش هذه راهي دخلت اليوتيوب. برومييرمون انا يوتيوب هذايا كاع ما ندخلش ليه، افون ما كنت ندخل ليه. الا ندخل ليه ندخل سي بور ايكوتي دو لا ميوزيك، كنت على جال الموسيقى. مي سينون باش نروح نقرا كاع للناس ولا نشوف الناس واش راهم يديروا ولا واش يخدموا، سي با مون جور، سي با مون تروك. انا ما نحاولش نفهم كاع الناس واش راهم يديروا و فوالا. دونك سي بور سا ما كنتش ما نروحش اليوتيوب اصلا. انا يا مدام، انا كي درت الانترنت تي واقيلا نزدتك كاع ما نزدتيش. انا الانترنت بديتو en 2003 et c'était un cadeau d'anniversaire de mon mari. ربي ان شاء الله ربي يطول لي في عمره وربي يشده لي. et c'était un PC fixe. لي زونيتي مازالوا هنا والبيسي مازال عندي، وان شاء الله سا فا فيغ هاد لاشين هادي توري دي تروك توري كمان. جو في مونطري فوز انكيتي با نوريه. انا نهار اللي بديت الانترنت سيتي en 2003، والبيسي هذاك نوريه راهو هنا، ما سا دات با ديير. وانا لي ريزو سوسيو انا نعرفهم شحال ديجا غير في فيسبوك عندي 1700 امي. 1700 والله يبارك الحباب نتاعي كاع ناس ملاح، كاع نحترمهم ويحترموني. اي جو سوي سور فيسبوك دوبوي 2008. باش تكون بالك على بالكم وعلى بالها. و جو سوي اوسي سور تويتر، عندي ان كونت تويتر وعندي ان كونت انستغرام. دونك مانيش جديده، انا جو سوي با اون arriviste، جو سوي با اون نوفيل ديباركي يا اخي. وإلا راني في اليوتيوب بلاك شي ناس راهم
Et دايرين في بالهم كاش حاجة بلي je suis là pour gagner de l'argent. Non, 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 non. الناس تحسب بدورك واش هي دخلت دير هذه في اليوتيوب. Peut-être elle a un but, elle va gagner de l'argent. والناس كاين شي ناس خافوا يقولوا قلت لك تفوتنا. وي خافوا انا نفوتهم. انا ما نفوت حتى واحد. Et je suis pas là pour de l'argent. الحمد لله. راني بخيري. راني j'ai tout ce qu'il faut. J'ai tout ce qu'il faut. Je suis heureuse. نحمد الله تعالى ونشكره. انا راضيه المكتوب اللي عطاه لي ربي. قال لك واحد الله يرحم اللي مات وخلى. Donc je disais الله يرحم اللي مات وخلى الفتات. اوكي انا ما رانيش هنا pour de l'argent ولا نحيوها اصلا من بالكم. نحيوها كاع من بالكم. الحمد لله ربي راه رازقني وراه ساطرني وما رانيش هنا دايوغ. انا باش نترفه من يوتيوب يلزمني واحد 3 مليون d'abonnés et je peux pas les avoir. Peut-être que je vais les avoir, mais même لو كان نخلص من يوتيوب ندراهمهم نصدقهم من je les garde pas. بالك هذوك اللي راهم يخطفوا من هذوك بالك عينهم في الدراهم باش جاو يوتيوب. انا لا يوتيوب انا جي بونسي فينير على يوتيوب. علاش؟ باسكو سي ان ريزو، سي دي ريزو سوسيو كيما الاخرين، كيما راني في فيسبوك، كيما راني في تويتر، كيما راني في انستغرام، في فيسبوك. Donc je suis ici pour me détendre. Se détendre, pour me détendre, pour voilà باش انسان quelquefois عندنا des capacités مخبيين نقسموهم مع الناس. on partage, c'est des partages. هو يوتيوب c'est quoi? C'est des partages. On partage les avis, on partage les idées, on partage la cuisine, on partage des sorties. هذا هو. مي اللي راه يخمم بيقول بلي راهي هنا على جال الدراهم ربي يهديكم. franchement ربي يهديكم. فوالا خلاص نكمل هنايا. دونك انا راني بقهوتي وراني قاعده نهضر واحد السوجي شويه ديليكا و مالوغوزمون كاع يمشيو في هذا الطريق. et ça fait très mal, ça fait vraiment mal. c'est pour ça راني وريت des bagages, c'est-à-dire une valise ou la kaba ولا اللي جاك. و j'ai présenté un panier. Vous savez علاش؟ على البنات، عليكم يا البنات، على البنات وعلى العرايس سورتو. انايا حاجه نستغرب فرانشمون نستغرب. انا مستغربه. انا جو سوي با اون غرامير باش نتفاهموا. ما عندي عروسه، ما عندي طفله مزوجه، ما عندي والو. مي ليكسبيريونس اللي عندي واش راني نشوف وكامل. ما فهمت انا كيفاش لي بارون يماك انت رباتك وتعبت عليك وكبراتك وزوجاتك ودارتك في دارك وعندك ولادك، ومن بعد علابالكم واش يديروا هاد البنات ولا ماجوريتي يديروها. انا جو بور ديفوندر، moi je suis là pour défendre les parents. يجيو لي فاكونس تاع الخريف تاع لوطون، وبعد يجيو لي فاكونس تاع الشتاء، وبعد يجيو لي فاكونس تاع الربيع. وبعد عبالكم واش يديروا هاد النساء هادو؟ هي راهي عندها 4 دراري ولا 5 ربي يشتهم لها بشت فاصون وبراجلها. الوغ لي فاكونس واش دير؟ تروح عند يماها. اوكي تروح عند يماها ولا تروح عند عجوزتها ولا مي كيس كان في elle prend une valise. عبالكم باش تعمرها، باش تعمروها بحوايجكم وحوايج ولادكم، وهذه قفة جامي تتبعكم. عيب عليكم يا البنات، عيب قسم من غير عيب. كيفاش تروحي عند يماك ضيفة تجوزي 15 يوم دايا ترمى دراري معاك ودايا راجلك معاك، تروحي تدي قرعة جازوز ولا قرعة جو وتدي الحوايج معاك باش تجوزي 15 جو عند يماك وعند باباك. عيب تحشموش قسما ما تحشموها.
تروحي كيف تجوزي يماك؟ واش عندها يماك مسكينه؟ يماك واش عندها؟ باباك اصلا واش عنده اون غوتريت. يماك واش عندها مسكينه؟ عندها كاش هكذا حاجه راهي عايشه بها. à votre santé. Je prends mon café. يما كنتي واش عندها تيا باش تروحي عندها تجوزي عندها 15 يوم؟ تحشموش؟ ما تحشموش. ومن بعد تعرفي واش ديروا؟ تدخلوا بيان سور داركم فيها كاش عروسه ديجا كي تحبي ترقدي لو سوار تقولي لهاديك العروسه ما عندكش كاش بيجاما تسلفيها لي، تروح مسكينه هذيك العروسه تفتح هذيك الخزانه وتجبد كاش بيجاما مسكينه جديده باش تبين روحها، تخاف منك زعما باش يقولوا عليها بلي مليحه وهكذا، تروح تسلف لك هذاك البيجاما ومن بعد ما عندكش بلي غتسلفيها لي، والله ما نسيت تاعك، تروحي تعطي لك بليغه ومن بعد تدخلوا لا شامبر تاع العروسه. ما جي vu vous savez pourquoi je vous dis ça parce que c'est une expérience que j'ai vécue. حاجه هذه اللي دزت عليها انايا. بون انا حكيت لكم انا ما عندي لا عروسه لا عريس، عندي راجلي سيتو. الوغ تدخلوا لا شامبر تاع مرتخوك، تبداو تطلصوا بهذوك لي كريم، الا صبتوا اون كريم لا كوافوز تاعها مسكينه تروحوا تطلصوها، ولا تصيبوا ان بارفان تروحوا ديروه، ولا تصيب ومن بعد يماك تبات في الليل مسكينه تخمم واش دير لك عشاء. دخلتي عليها قرعه كازوز، قرعه جو، هذيك يا خدمتكم، وباليستك معمره بالتوالق تاع ولادك يونكو، ولادك راهم يتبعوا فيك وراجلك راه معاك. تروح مسكينه هذيك اللي ما خممتوش يماك منين تجيب باش تحمر وجهها مسكينه، باش تحمر لك، باش تعشيك، دير لك عشاء. ما خممتيش تيا منين يماك هذه تروح تجيب المهم تحط لك العشاء وخلاص. تروح مسكينه كاش دجاجه مخبيتها تجبدها، ولا كاش تنوض مسكينه تخبز ولا جو سي با كاس كال با فيغ دي غاتو جون سي ريان باش تحمر لك وجهك وتحمر وجه راجلك. وماشي ليله 15 يوم 15 جور دو فاكونس، سي سوني 13 14 تروحي ليله الاخر تجري. هذا نقولوا له حنا نسميوها بروفيتاج. vous profitez sur vos parents. وخلي هذاك الماء تدواش، وخلي وكي تكونوا رايحين تقولي لها ما عندكش باش نحكم طاكسي، او تقولي لعروستك قولي راجلك يوصلني انا والله غير ما عندي باه نروح. مي سي غراف، مي vous êtes grave، مي ما تحشموش ديروا هكا، تروحوا هكا عند يماكم بيديكم فارغين. القفه هذه علاه ندارت، سي بور سا اني وريت القفه ووريت اون باليز. بون ما عنديش كابا سينو جوغي مونطري ان كابا ساشيات ولا ما على باليش. مي نتوما قلتلكم مطلص، ما تروح نصحبطها، تروح زدق ما نقولش واحد الكلمه باسكو تروح تبات ليلتين 3 ايام 4 ايام 5 ايام عند الناس، بالك صحابها حبابها بابا، تروح عند حبابها تبات عندهم. مي على بالكم بلي ما تدي والو، تروح هكاك هذوك الناس مساكن يدبروا ويجيبوا ويديروا الدين، بوتيت رايحين يديروا الدين، رايحين باش يحمروا وجههم. اي سا كونتينيو. ومن بعد هذيك اسو جان با تروح الفريجيدير تجبد واش حبت تاكل، واش تحبت كشغل راهي في دارهم. يا مخلوقه، دار باباك سي فيني، باباك دارك في دارو خلاص، tu restes chez toi. انا جو في dire une chose، انا عشت مع يما سي فري، انا عشت معها مي ما رحتش عندها بابا. moi j'ai vécu avec ma mère parce que nous étions ensemble، mais ما رحت من لهنا، ما رحت عند يما باش يما تعيش لي ولادي وتعيش لي وتوكل لي راجلي ونجوز لي فاكونس عندها ولا عند مرت خويا ولا. عيب قسما غير عيب. على بالكم بو 15 جور كومبيان كي فو دارجون؟ الا عندكم زوج دراري، عندكم واحد برك، واحد 2 ملايين، لازم لكم ما 2 مليون. وكيفاش النساء هذو اللي راهم يروحوا يباتوا عبالكم ما يدي والو معاهم، ما تدي والو، بالغا تاعها ما تديهاش، النشطه ما تديهاش، الديودورون تاعها ما تديهاش، لا تخص دو تواليت تاعها ما تديهاش،
تكلا كاع على يماها وعلى خوها وعلى مرت خوها وعلى تكلا كاع عليهم. اسكو هذا حرام ولا حلال؟ ما فهمت انا. اسكو حرام ولا حلال؟ واش راكم ديروا؟ نقول لكم ça veut dire quoi ça c'est le manque de savoir vivre. c'est un manque de savoir vivre. تروحي تقعدي 15 يوم ليله كي تباتي ليله عند يماك لا عند عدوز تقدري على حسابات تاعها. تبغي تقولك انا عندي يما يوم بعد بصح يماك بنتي يماك كنتي وحدك عندها، ما كنتيش بولادك، ما كنتيش براجلك، tu étais toute seule. C'est vrai, il y a des gens que ça leur plaît pas. شنو نقول؟ هذا c'est un sujet parmi les sujets les يتفتحوا ان شاء الله غير بشويه بشويه. C'est pour ça انا قلت لكم جيت يوتيوب. Voilà, c'est pour un divertissement, c'est pour passer du temps et discuter un petit peu. يهضر على les sujets un petit peu tabous. Ça c'est un sujet tabou على بالكم. ناس ما عندهمش la force pour en parler parce que يحشموا وعلى بالهم واش راهم يديروا ماشي مليح. من بعد هي كي تروح كي تجوز 15 يوم تاع ربنا كريم واش دير؟ هذاك مسكينه هذيك لا في تروح هذيك اليمه تتلم تحوس كاع واش كاين في الدار، تبدا تعمر لها تعمر لبنتها الطباصه والدن باش تديهم تزيد تديهم معاها لدارها. عيب. راكي عارفه شحال خليتي دين موراك؟ على بالك يماك مسكينه منين جابت باش حطت لك هذيك الطابله؟ peut-être ما قالتلكش باسكو لي مامون ديز با مساكنه يخبيو يحشموا ما تحبش تجرح بنتها. مي او فون دال يماك راهي ماذا بها كون دخلتي ليها بالقصه الله كون راكي حمرتي لها وجهها قدام الجيران. الا عندك طوموبيل ولا مالك عمرتيها تعمريها لا مال تاعك باش تدخلي عند يماك، ما تدخليش عليها بالقرعه تاع الجو وتخرجي بلا مال معمره. يبابك مسكين واش عنده. انا جو بارل بصراحه باسكو هذيك شفتها بزاف شفتها جي فيو سا ميم الناس يحكوا لي تو سا دونك سي بور سا كو هذا السوجي شويه سا في مال سا في فريمون مال يضر فرانشمون يضر هذا السوجي هذايا. يا بنت الناس الا ما عندكش ما تروحيش، روحي زياره خفيفه عند يماك وولي لدارك زياره خفيفه un après même كي تروح un après midi يماك ما شفتيهاش pendant une semaine ما شفتيهاش باسكو ولاو البنات تاع دركا داين وجايبين الطريق تاع دارهم كشغل ما يشربوش. دونك pour un après midi فرحيها prends lui un cadeau ادي دراهم تحتك كي تكوني رايحه انتي تقبلها عمري لها الفريجيدير وعمري لها البيفين تاعها مسكينه ماشي هي تعمر لك العماد تاعك باه ما كيش عارفه باه ديري عندك راجل اللي راكي جديده راكم عرايس جداد وراكم متبعينكم 4 دراري 5 دراري باش والديكم يعيشوهم لكم. تعرفوا واش معناتها 15 جور؟ تعرفي شحال 15 جور ساكوت؟ 15 جور هذوك لي فاكونس باسكو بزاف يحبوه كي شغل اوليو دالي لوي روحو تكريو بور دو لا مير ولا في الجبال ودي يماك معاك فرحيها الله عليها وروحي كري لها شي تعيشيها ديروا هكذا حتى دوك ليمات وحده تطلع لها السكر وحده تطلع لها لا طونسيون وحده تطلع لها وهذاك البابات مسكين وهذيك العروسه وهذاك كونوا شويه je sais pas soyez un petit peu intelligente كونوا شويه فهمات ومربيات ما ديروش هاد العفايس هادو لوالديكم مساكن نا ولا غير يغيضوني
نشوفهم انا نعرف يقولوا لي bon je parle كاينين il y a aussi des hommes que je connais des amis يقول لي شفتي والله غير راهي هنايا بنتي راهي هنا وعندها شحال وتبي لها في 20 خبزه منين مسكين بديك لا غوتخات تاعو ما كاش مصيرفات كان مخبيهم وهودي يقعدوا هذوك النساء وياكلوا ويشربوا ويضحكوا هكذا كوم سي دو ريان ايتي عيب ما فيش اللي يجي يقول يماك حيت شي زجاجات حي عمرينها لامال سكر قهوه زيت ملح كاع واش يلزم وديهم ليماك ومن بعد تقعدي 15 يوم حتى تقعدي شهر والدرهم تحتك بوفغ مامون بوفغ بارون ربي يكون معاهم في العون. فوالا هذه هي لا فيديو لي سي ان سوجي parmi les autres sujets وهذه اللي راهي خايفه الا نفوتها وانا ما نفوتهاش peut-être sûr et certain انا je suis pas là pour faire de la course, moi je suis là pour passer du temps حبيت كما les autres réseaux on est بزاف les réseaux sociaux c'est juste pour passer le temps. اليوم راهي حطت النوار تاع البلاستيك انا حطيت النوار تاع الصح يا ولا بروشين صح اللي حطي قرعه تاع فا باسكو قادر تغاشي. يا الحباب يا ناس الزينين انا هذه جيسبر ما عرفكمش الحال عليها مي فطنتكم برك c'est une façon de vous éclairer, c'est une façon اللي باش نفطنكم ونقول لكم يا ودي ردوا بالكم شاكم ديروا حاجاتكم ديروهم ماهمش ملاح وخليتكم على خير وان شاء الله يا ربي on va se rencontrer sur une autre vidéo ونقصروا ان شاء الله وبالك تكون des autres في يوم الضحك هذه شويه فيها شويه un petit peu ça pousse un petit peu هذه تقلق شويه هاد لا فيديو mais la prochaine fois ندير لكم واحد اخرى ça dépend des sujets donc نخليكم نقول لكم تصبحوا بخير وان شاء الله الفيديو واحد اخر يلقانا بخير وعلى خير وإذا عجبتكم bien sûr abonnez-vous ou même si c'est possible partagez وان شاء الله نتلاقاو في موضوع واحد اخر. Au revoir les filles. À la prochaine.